بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم ما بعد، أولا إن الإنسان كلما اقترب من الله عز وجل ازداد تعرض الشياطين له. كلما اقترب الإنسان من الله عز وجل ازداد تعرض الشيطان له، ثم يأتيه الشيطان في عدة حالات متطورة. فمثلا كان أصحاب رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم وهم في المدينة قالت لهم اليهود: هل يأتيكم شيء من الوسواس؟ هل يحدثكم الشيطان بالتشكيك في دينكم وفي نبيكم وفي ربكم؟ فقالوا: نعم. قالوا: نحن لا يأتينا ذلك، والسبب في ذلك إن دينكم على خطأ، فلذلك الشيطان يتعرض لكم. فذهب أصحاب رسول الله إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشكوا له ما قالته اليهود. فقال لهم الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: وما يفعل الشيطان في البيت الخرب أو في القلب الخرب. يعني الشيطان هو في الأصل عدو للإنسان. قلنا اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فهو يريد أن يخرب على الإنسان بيته، وبيته هو قلبه. فلما يأتي على اليهود قلوبهم أصلا خربانة، فلذلك لا يوجد بيت يخربها أصلا، لا يوجد إيمان معهم حتى يخربه، هم خربانين من أصلهم. قد كنت يوما من جند إبليس فارتقى بي الحال حتى صار إبليس من جندي. هذا حال اليهود. ولذلك الشيطان لا يتعرض إلا للقلب العامر وللقلب المؤمن، فيأتي إلى الإنسان المؤمن ويتعرض له، فيكثر عليه الوساوس ويكثر عليه المس ويكثر عليه الحسد، وربما يعترضه ببعض العوارض الشيطانية من المس وغيرها، كالذي يتخبطه الشيطان من المس، فهذا شيء طبيعي عند المؤمن. لكن أما القلب الخارب عادة لا يتعرض له، لأنه خربان من أصله. ولذلك الأنبياء لما ترقى حالهم في العبادات وفي الرسالة ووصلوا إلى درجات عالية، كان الشيطان حريص على أن يفسد عليهم رسالتهم. قال الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. صدق الله العظيم. فكل أمر يعمله الرسول أو النبي يحرص الشيطان كل الحرص على أن يفسد عليه ذلك الأمر. أتى إبراهيم عليه السلام وأراد أن يذبح ابنه إسماعيل برؤيا رآها، ورؤيا الأنبياء صدق وحق، فرأى في المنام أنه يذبح ابنه، فقال لابنه إسماعيل: إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. كان ولده الوحيد، لم يكن معه ولد غيره. إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصالحين. فأخذ ابنه وتله للجبين، قبض عليه من جنبه كمثل الشاة، وبدأ وضع عليه السكين وينحره. فأتاه الشيطان في صورة بشر وأخذ بيد إبراهيم. قال: يا إبراهيم ماذا تفعل؟ أنت إذا ذبحت ابنك لكانت سنة في الناس، كلهم يذبحون أبنائهم، وإبراهيم
يعترض عليه يقول له أمر الله اذهب، قال ما في شيء اسمه أمر الله. فإبراهيم يأخذ الحصى من الأرض ويرجمه بالحجارة. وهي سنة الرجم اليوم التي في منى، هي سببها أن الشيطان اعترض لإبراهيم عليه السلام في صورة بشر ويعارضه في أن يذبح ابنه. المهم، رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم اضطرب يوما في صلاته، تحرك، ظهرت عليه حركة، فقال له أصحابه يا رسول الله يعني رأينا عليك حركة. قال اعترضني الشيطان بشعلة نار في يده وكاد أن يحرق وجهي فرددته. وفي رواية أنه اعترضه الشيطان وهو في صلاة الليل فخنقه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، خنق الشيطان. قال ولولا دعوة أخي سليمان لربطته في إحدى سواري المسجد حتى يتلاعب به صبيان أهل المدينة.